واذا تجاوبين اعطيك مليون دينار. okay. عائلاني تونستم اليوم؟ تونسنا. مين انتم؟ احنا من بغداد. وش اسم الشركة مالكم؟ شركة الميرة. شركة الميرة والنعم. الله يسلمك. اريد فاكهة بحرف الضاد. فاكهة بحرف الضاد. ضاد؟ ضاد. ضاد خطة ولا صاد؟ لا ضاد ضاد ضاد. عايز غير سؤال؟ ما انا اقول بها مليون لان اكيد السؤال صعب مالتك. يلا، خسرت سؤال ثاني. المليون. إيه؟ راح نسال غير سؤال. تمام. صلي على سيدنا محمد. السلام عليكم. بس لا تصوروني. عددي لي اسم النبي الخماسي لحد الجد الخامس. النبي محمد بن إيه. عبد الله بن عبد المطلب. ايه يلا يلا. اوقف دقيقة. يلا اسم النبي يا معود ايش الخاطر ما ادري الله. نحن نعرف الثلاثي. ما شلون الثلاثي؟ الرباعي. ابن شيبة؟ لا، بن شيبة؟ لا. شيبة شيبة اللي يعرف يكتب لنا محمد؟ بالتعليقات. عبد الله.